بانقضاء العام 2019 ثم العام 20 وصلت قوات الدعم السريع أو قفزت من 20 ألف تقريبا إلى ما يقارب 100 ألف حتى 2021 وصلت إلى 100 ألف. هذه التركيبة تركيبة لقوات يعني المنشأ هذه القوات هو منشأ قبلي. طريقة التجنيد هي طريقة غير معلومة يعني بالكامل كيف يتم التجنيد، لكن التجنيد تعطى حصص لبعض المناطق ولبعض القبائل ويتم التجنيد على هذا الأساس، لكن تكون الغلبة لمجموعة عرقية واحدة، وهذه المجموعة العرقية الواحدة هي التي ينتمي إليها قائد أو قيادة الدعم السريع. وفي هذه الفترة تلاحظ أن الإمارات العربية المتحدة فتحت ملحقية عسكرية في السودان. لم تكن لديها ملحقية عسكرية بالمعنى المفهوم طيلة هذه الفترة، برغم أنه الإمارات عندما نشأت في 71 و 1971 الجيش الإماراتي يعني واحدة من الجهات التي أنشأته العناصر السودانية، العناصر العسكرية السودانية. فالكلية الحربية السودانية تم استيعاب فيها عدد كبير من ضباط الجيش الناشئ آنذاك في الإمارات. ولكن طيلة هذه الفترة لم تكن للإمارات ملحقية عسكرية. فتحت ملحقية عسكرية، ويعني تم يعني تعيين من أبو ظبي عدد من العسكريين الإماراتيين، وكان الهدف هو الإشراف على قوات الدعم السريع، تقوية هذه القوات، توسع في التجنيد، المقرات والمعسكرات، التسليح، وفتح منافذ أخرى لهذه القوات أن تلعب أدوار مختلفة. فهذه هي التطورات الطبيعية بعد 2019. قبل 2019 لم تكن لهذه القوات أدوار كبيرة غير الدور المرسوم أصلا، وهي كانت تتبع للقائد الأعلى هو رئيس الجمهورية آنذاك. الاستخدام العملياتي لهذه القوات كان محصور في بعض الجوانب، محاربة المتمردين في دارفور أو حفظ بعض المناطق الحدودية. لكن العامل المباشر هو الدعم الخارجي الذي وجدته هذه القوات، الرعاية التي وجدتها هذه القوات، الأموال الكثيرة التي كانت تعطى لهذه القوات.